بسم الله الرحمن الرحيم. ولك الحمد حمدا لا أمد له دون مشيته، ولك الحمد حمدا لا أجر لقائله إلا رضا، ولك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، ولك الحمد باعث الحمد، ولك الحمد وارث الحمد، ولك الحمد بديع الحمد، ولك الحمد منتهى الحمد، ولك الحمد مبتعع الحمد، ولك الحمد مشتري الحمد، ولك الحمد ولي الحمد، ولك الحمد قديم الحمد، ولك الحمد صادق الوعد وفي العهد، عزيز الجند قائم المجد، ولك الحمد رفيع الدرجات مجيب الدعوات، منزل الآيات من فوق 7 سماوات، ولك الحمد عدد الإنس والجن والهوام والطير والبهائم والسباع حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى، وكما ينبغي لكرم وجهك وعز جلالك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو اللطيف الخبير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك، لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير، وهو حي لا يموت بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، يا حي لا إله إلا أنت، والساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. وأشهد أن علي بن أبي طالب أمير المؤمنين حقا حقا، وأن الأئمة من ولده هم الأئمة الهداة المهديون، غير الضالين ولا المضلين، وأنهم أولياؤك المصطفون وحسبك الغالبون.
وصفوتك وخيرتك من خلقك، وتجابؤك الذين أنت جبتهم لدينك وأختصصتهم من خلقك، واصطفيتهم على عبادك، وجعلتهم حجة على العالمين. صلواتك عليهم والسلام ورحمة الله وبركاته. اللهم اكتب لي هذه الشهادة عندك حتى تلقنها يوم القيامة وأنت عني راض، إنك على ما تشاء قدير، إنك على ما تشاء قدير. ولك الحمد حمدا لا أمد له دون مشيتك، ولك الحمد حمدا لا أجر لقائله إلا رضاه، ولك الحمد على حلمك بعد علمك، ولك الحمد على عفوك بعد قدرتك، ولك الحمد باعث الحمد، ولك الحمد وارث الحمد، ولك الحمد بديع الحمد، ولك الحمد منتهى الحمد، ولك الحمد مبتعع الحمد، ولك الحمد مشتري الحمد، ولك الحمد ولي الحمد، ولك الحمد قديم الحمد، ولك الحمد صادق الوعد وفي العهد، عزيز الجند قائم المجد، ولك الحمد رفيع الدرجات مجيب الدعوات، منزل الآيات من فوق 7 سماوات، ولك الحمد عدد الإنس والجن والهوام والطير والبهائم والسباع، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى، وكما ينبغي لكرم وجهك وعز جلالك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك، لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو اللطيف الخبير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك، لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت بيده الخير، وهو حي لا يموت بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم، يا حي لا إله إلا أنت،
والساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. وأشهد أن علي بن أبي طالب أمير المؤمنين حقا حقا، وأن الأئمة من ولده هم الأئمة الهداة المهديون غير الضالين ولا المضلين، وأنهم أولياؤك المصطفون وحسبك الغالبون، وصفوتك وخيرتك من خلقك، وتجابؤك الذين أنتجبتهم لدينك وأختصصتهم من خلقك، واصطفيتهم على عبادك، وجعلتهم حجة على العالمين. صلواتك عليهم والسلام ورحمة الله وبركاته. اللهم اكتب لي هذه الشهادة عندك حتى تلقنها يوم القيامة وأنت عني راض، إنك على ما تشاء قدير، إنك على ما تشاء قدير.